السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة شنو الله. احلى شيء بيك؟ والله انا احب نفسي، احب حياتي، احب الاشخاص الموجودين بحياتي، اوجه لهم تحية حب واحترام وتقدير. الان اجواء ممطره في كليه التربية الرياضية. طبعا احنا نحب نشكركم بعد قلبي اهتمام. السلام عليكم. شنو احلى شيء بيك؟ احلى شيء بيه إيه. عيوني يقولون. وانت شنو احلى شيء بيك؟ شخصية. شكرا لك. الله يسلمك. السلام عليكم. احنا قاعدين هنا، تسمعوا لي؟ السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. شنو احلى شيء بيك؟ تمام الله. السلام عليكم. شنو احلى شيء بيك؟ تسلمين. السلام عليكم. هلا حبايبي. شلون صحتك؟ شلونك يا قلبي؟ شنو احلى شيء بيك؟